هلو حبيباتي، جيسبر كو فوز علي بيان. ان شاء الله تكونوا بخير وصحه سلامه يا ربي. كما وعدتكم هذا الجزء الثاني تاع الفيديو اللي لا فيديو اللي طلبت مني بزاف، لي كيسيون اللي طلبوا عليا بزاف، اللي سالتهم لي بزاف، سواء في الانستغرام سواء في سناب شات سواء في يوتيوب. فات اشاك فوا جو مو سناب افيك ان ديكولتي، كلكم تسقسيوني. دوكو اليوم قررت نجاوبكم ونقول لكم الصراحه ولا شيء غير، يعني صراحه ما علينا نجبد الاسئله تاعكم. فوالا بسم الله نبداو. واش رايكم في الليبو فيلينغ؟ الصدر يروح مع الوقت ولا لا؟ ليبو فيلينغ يعني شد الصدر، يعني شد الصدر ما يروحش يقعد تم. شد الصدر اللي هو، ولكن انا شد صدر يعني كنت راح نديرو انا هاد الايامات، كنت قاعده نفكر فيه في الكونفينمون، ولكن الحاجه اللي وقفتني انها لا سيكاتريس تاعو كبيره بزاف و جو بونس با كو انا غادي نتحمل نشوف في جسمي هذيك لا سيكاتريس. لو ليبوفيلينغ سي كوا حتى يكون صدرها كبير وحابه تنقص في الحجم تاعو، تقدر باغ اكزومبل وحده الراس تاع صدرها كبير حابه تنقص في الحجم تاعو، تقدر دوكو تنقصي في الحجم ماشي تزيدي. لا سيكاتريس تاعو شفتو الراس تاع صدر هكذا داير ساير، يحلوك ينحيولك راس تاع صدر يحطوه فوالا، ابخي يحلوك من هنا ومن هنا، ينقصوا لك في صدرك ويعاودوا يحطوا راس تاع صدر. يعني لا سيكاتريس راح تكون هنا دويره وخط مهود وخط تحت الصدر. je pense pas que je vais supporter mon corps بهذيك la cicatrice. Du coup voilà, تقعد مع الوقت ou c'est un truc définitif, c'est pas comme les implants ma mère, tu dois les changer. اما l'épophiling non, c'est un truc qui reste مدى الحياة. الساعة ربي يخليك، والله ما نقدر نعطيكم الساعة البنات، راه كل طبيب وساعره، راه كل انسان واش راح يدير، ما نقدرش نعطيك الساعة، لازم انت تروحي تكونسلتي الطبيب وهو يشوف الساعة. ما نقدرش انا نعطيك الساعة، مستحيل نعطيك ساعة وما يطلعش هو. ولكن في فرنسا عمليات صدر يبداو من 5000 اورو، 5000 اورو حتى ل 10000 على حسب واش راح ديري. Par rapport au toucher, genre est-ce que c'est comme les seins naturels ou c'est plus dur? Bisous. تاني على حسب هاد لو تروك. en fait ça dépend نوع لامبلون اللي راح تحطيه، باسكو يا دي زامبلون اللي هما مصنوعين في فرنسا، يا دي زامبلون اللي هما مصنوعين في تونس، يا دي زامبلون اللي هما مصنوعين في امريكا، يا دي زامبلون اللي هما مصنوعين في سويسرا، يا دي زامبلون اللي هما مصنوعين في المانيا. يعني هاد الخمس بلدان هما اللي يعني الاكثريه قاعدين يصنعوا في لي زامبلون مامير ولا لي زامبلون فيسيي. يعني انا اللي مركبته سان امبلون من سويسرا صراحه شوفي مستحيل انه واحد يفيق بيا لو كان ما نقولش انا مدايره صدري. يعني حتى كيتوشي مستحيل انك تفيق، مستحيل انك تفيق بيا اني مدايره صدري لو كان انا ما نهدرش وما نقولكش راني مدايراته. تالمو كيلي رائع يعني في الملمس كما صدر طبيعي. دونك فوالا اللي ننصحكم به يا اما سيليكون سويسري يا اما سيليكون الامريكي، يا اما الامريكي يا اما السويسري، باسكو حتى الامريكي الجوده تاعو رائعه ويطول. باسكو دوك تقدري تركبي سيليكون تاع تونس، داكوغ، تركبي سيليكون تاع تونس من عام حتى 5 سنين لازم تبدليه باسكو السيليكون يولي في حاله لازم يتبدل. اما السيليكون السويسري والامريكي يعني من 15 سنه حتى 20 سنه باه تبدليه، يعني ما كيش محتاجه تبدليه في 5 سنين ولا 6 سنين. فهمتوني الفرق بينهم؟ يعني في لاكاليتي وتاني في الملمس. فوالا هذا هو الفرق. ولو بري تاني طبعا الثمن الله يخليك بصفة عامة وشنو يلزمنا كتجهيزات. وشكرا حبيبتي. الثمن على حسب كل شخص، الثمن ما اقدر اعطيك ثمن
ويطلع تمن ارخص او اغلى على حسب كل شخص. الثمن هاي يعني شيء تشوفينه مع دكتورك. اما التجهيزات لازم تشترون هاي حمالة صدر اللي هو سوتيان دو كونتونسيون، ما ادري يقولوا له بالعربي. سوتيان دو كونتونسيون هاي المشد، اسمه مشد يلي لازم على البنية تلبسه عقب العملية لمدة شهر كامل، يعني مو 24 ساعة تلبسينه، مو بس يوم تطلعين، لا تلبسين هاي المشد لمدة 24 ساعة. وشنو بعد؟ وعقب الشهر يعني شوفي هاي سنة الشهر الأول تلبسين المشد لمدة 24 ساعة ما تشيليه، يبقى لنا 11 شهر. هديك ال 11 شهر تلبسي المشد غير كي تكوني راح ترقدي، بس يوم ترقدين، يوم تروحين خلاص ترقدين تلبسين المشد يعني وترقدين فيه عادي. يعني تجهيزات للسوتيان كونتونسيون تلبسيه الشهر الاول، و11 شهر تلبسيه غير كي ترقدي باش النتيجه تكون واو. شنو بعد؟ هاي التجهيزات مو في وتجهزين عمرك حق العمليه، يعني مو نفس ما قلت لكم في اول فيديو. الدكتور ترى ضروري انه يعطيك ادويه قبل 15 يوم عشان يجهز ويهيئ جسمك للعمليه. اوكي، ذاك الدكتور اللي توصلين عنده اليوم واليوم يسوي لك العمليه، هاي مو دكتور، هاي عمليه مو ناجحه، هاي مو شغل، لان الدكتور الصجي يحضر الباسيونت ماله للعمليه. اوكي. prix avec mon prix là je peux pas vous donner le prix, je ne suis pas un chirurgien les filles. هل صحيح لازم تعودي العملية بعد مدة معينة؟ لأنه بزاف ناس راهم ضد الفكرة بسبب هذا الشيء. نحبك نو العملية ما تعوديهاش. شوفوا اون جينيرال ما عاديش نهدر على السيليكون تاع تركيا ولا تاع تونس ولا تاع امريكا ولا تاع فرنسا ولا تاع سويسرا. اون جينيرال هاد العملية كي ديريها راه كل سنة لازم تديري اون ماموغرافي، يعني من سنة إلى سنتين لازم تديري اون ماموغرافي اللي هي أشعة للصدر باش تراقبي حالة السيليكون تاعك. طبعا كي تكون حالته جيدة حتى وانتي مركباته 10-20 سنة، كي تكون حالته جيدة مش محتاجة انك تعيدي العملية ومش محتاجة انك تغيريه. إذا كان يعني حالته لازم يتغير راح يتغير، يعني لازم تسوي عملية تانية. وشنو بعد؟ فهمتوني دوك علاش قلت لكم لازم تخيروا السيليكون السويسري ولا الامريكي؟ باسكو السيليكون السويسري ولا الامريكي تقدروا تخليوه حتى 20 ولا 30 سنه في جسمكم بلا ما تعاودوا العمليه. تروحوا تختاروا سيليكون رخيص في بلاد دير عمليه تجميل رخيصه، راه السيليكون هذاك لازم عليكم تبدلوه، بعدا ما غاديش يقعد، ما غاديش يكون سوليد كيما السيليكون تاع سويسرا ولا السيليكون تاع امريكا. فوالا فوالا الثمن والمخاطر ديالها، وهل كتردعي لو كيما كانوا ولا لا. الثمن ما نقدرش نعطيه لك، المخاطر اي عمليه فيها مخاطر، اي عمليه فيها مخاطر. هذه ما فيهاش مخاطر، فيها الخطر الوحيد اللي هو كاين واحد لا بكتيري تقدري تشوبيها في البلوك اوبيراتوار. ولكن كي تلبسي سمحولي اللي قالت لي واش نجهزوا العمليه تاني، تجهزوا هذوك لي با كونطونسيون، اسمهم واحد لي با يشريوهم ويلبسوهم، اللي فيهم لا طونسيون راه غادي يفهموني، انا راني نلبسهم يوميا، ولكن تاني راه تدخلوا بهم لبلوك اوبيراتوار. هذوك لي با كونطونسيون تلبسوهم جايين باش يخليو سيركولاسيون تاع لو سون تمشي في الكور تاعكم. قلت لكم السوتيان كونطونسيون واللي با تاني هادو في زوج لازم تشريوهم. المخاطر اي عمليه فيها مخاطر، وتاني كاين واحد البكتيري اللي في اي عمليه تقدري تشوبيها. فوالا ولكن كي يكون دكتور شاطر وتكون كلينيك نقيه ودنيا نو تو ريسك ريان دو تو. هل كيترادعي ولو كيما كانوا نو كيترادعي راه يطيحوا شويه، مش يطيحوا، انا راه صدري باغ اكزومبل كان هكا دوكا هانتو كيفاش، ولا اون ديغي طبيعي اكثر، ما بقاش يبان فيك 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 فيك. فهمتوني؟ يعني كان يبين، كان
قبل ما نرضع كان يبان معاود من بعيد، ولكن دركا نو، دركا ولا يبان طبيعي ولا روعه. درك وين عجبني انا اكثر. انا حابه ندخل كرشي، حابه يجي مليح. اختي انا نهضروا على عمليه تجميله ماشي على ندخل الكرش. حابه كتير من اي حاجه. الله يخليك لينا ولبنتك عمري يعيشكم. Bonjour ma chérie, par rapport la cicatrice, est-ce que ça se voit? Merci. Non, la cicatrice, tu peux faire du laser aussi après l'opération. Moi au jour d'aujourd'hui, elle est comme le trait qu'a aidé la cicatrice. Elle se voit quasiment pas la cicatrice. C'est juste لازم واحد يدخل عينيه هنا تحت صدري باش يشوفها. Sinon elle se voit plus. Sachant que عندي 5 سنين مني درت l'opération. Après l'opération, bien sûr, j'ai fait des séances de laser. J'en ai fait 4 ou 5 séances de laser. Je pense 5 séances de laser درتها باش تنحي لي la cicatrice. الحمد لله ما عندي حتى cicatrice دوكا. شو هو الفيلر؟ ما الفرق بين الفيلر والبوتوكس؟ نخلي لكم الفيديو في خانة التعليقات الأولى، ونخلي لكم الفيديو تاع هذا الموضوع في الديسكريبشن. روحوا شوفوه الفرق بين، راني ديجا هدرت عليه، الفرق بين الفيلر والبوتوكس. لا سيكاتريس انكور، لا سيكاتريس راه كيما تاع اليد. فوالا لا سيكاتريس تاني راه على حسب الطبيب. كاين طبيب يحلك باغ اكزومبل من هنا حتى لهنا، من الشق حتى للشق. لكن كي يكون طبيب بروفيسيونيل راه كيما انا حلني غير 3 سنتيمتر قد هاك، يعني نتش صغيره خلاص. فوالا اللي عندها صدرها يبان كوميم وحابه توقفوا ما يبقاش طايح، وكيفاه دير باش ما يزيدش؟ بقى دير ان ليبوفيلينغ اللي هو شد، عمليه شد الصدر، تشديه يطلع هكا الفوق وصاي. ولا تشوفو تقدري ديري. كاين عمليات يصغروا صدر، راني قريب نرضع افريقيا وما جاعت ليها من. كاين عمليات تصغير الصدر. واش ندمتي عليها؟ واش عندها اعراض جانبيه؟ واش تخلي ندبه بليز اذا تقدري الثمن ديالها بالتقريبا؟ وشكرا. بالتقريبا هنا في فرنسا تبدا من 5000 اورو. ندمتي على العمليه؟ ما ندمتش عليها. اعراض ما كاين حتى اعراض. واش تخلي ندبه؟ اكيد انها راها فاتحه بالموس، راها معيش يعني الخط اللي عندي كما الخط اللي في اليد. فوالا المراكز اللي تنصحينا بها، لان مش كل الناس تقدر تنقل فرنسا. ما فرانشمون ما عندي حتى مركز جربته باش ننصحكم فيه. ما نقدرش ننصحكم في حاجه وانا مانيش مجربتها. فوالا انا دكتور نرد ونعيد اللي درت عنده. ها هو زيد نكتب لكم اسمه هنا، دكتور كورنيل دي سانسير. Et le voilà, son Instagram, allez le suivre sur son Instagram, c'est le meilleur. Les filles français, franchement, moi je préfère payer حاجة غالية وتكون خدمة مليحة وتطول معايا، ولا اني نخلص حاجة رخيصة وكل دقيقة وانا نو. فوالا. Comment choisir les tailles concernant nos corps et les douleurs après l'opération? Merci. La douleur, ma chérie, ça dépend. Ça dépend. J'ai déjà répondu à cette question, mais je vais te répondre quand même. En fait, la douleur, ça dépend. Peut-être أنا ما درتليش الوجع، بالك انتي دارلك الوجع، انا ما توجعتش خلا. mais en règle générale ما فيهاش. c'est des douleurs supportables, c'est pas des douleurs insupportables. c'est un truc اللي le corps يقدر يسupporter، يعني c'est pas un truc waouh. c'est juste en fait après 5 ou 6 jours. parce que كاين هذيك الخياطه. en fait الخياطه كي ديريها غير ديرونجيك شويه، ça fait pas mal mais ça gêne un peu. voilà. ومالك نقول لك اللي يحب الشبح ما يقول هوب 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 هوب. J'attends cette vidéo avec impatience. J'espère que tu répondras. Lol. Inch'Allah ma chérie. J'ai une maladie auto-immune. Dans mon cas, c'est déconseillé de faire un AM, mais je suis trop complexée. Combien t'as payé chez ton docteur? Ça, je peux pas le dire. Quand tu touches les seins, est-ce que tu sens la prothèse vide?
quand tu touches les seins, bien sûr, en fait, c'est un corps étranger. Tu la sens, la prothèse. La prothèse. La prothèse, tu la sens. Mais c'est pas dit que la prothèse liée à ça. C'est comme si... Moi, franchement, quand je touche mes seins, on dirait pas que j'ai une prothèse. On dirait que, voilà, ça dirait qu'il m'a hacké. Je sais pas ce que vous voyez, ce que je veux dire ou pas. Tu sens un truc, mais c'est comme صدر quoi. C'est pas trop prothèse يابسة parce que عندي بزاف بنات نعرفهم دايرين بروتيز يابسة كي تمسيها تخلع عياب صح جر فوالا. وتاني نعطيكم معلومات من بعد، اصبروا نكملها. Est-ce que les prothèses placées sur le muscle de tombent pas avec le temps après la grossesse؟ sur le muscle ou تحت le muscle راه صدر après la grossesse. إذا كانت العملية ناجحة صدرك راه غادي يتعبى بالحليب، دوكو فوالا الحليب غادي يخرج، سي تو تافي نورمال. غادي يهود شوية، هادي واحد ما يكذبك فيها فوق ولا تحت العضل، غادي يهود شوية. العملية واش ما تأثرش على الرضاعة. ونحبك من المغرب. العملية دايرتها فوق أو تحت العضل؟ أنا العملية دايرتها فوق العضل. العملية أختي ما تأثرش على الرضاعة كي تكون ناجحة. فوق العضل علاش؟ باسكو كاين فرق فوق العضل وتحت العضل. تحت العضل يديروها للناس اللي ما عندهمش خلاص صدر، يعني اللي طفله ما عندهاش خلاص صدر ولا ان ترانسيكسوال حبيبه الروح ولا مراه ولا فوالا، دونك يديروه لهم تحت العضل. اما وحده اللي جا عندها صدر وفوالا يديروه لها فوق العضل، صافي بلو ناتوريل، صافي بلو سيكسي، صافي بلو. اما تحت العضل وسي لا دولور راها تختلف. تحت العضل راه صافي بلو مال كو فوق العضل، سا اوسي فوق تكون في علمكم. وتاني الاحساس كي يديروا العمليه راه سي تو تافي نورمال. 6 شهور الاولى كي تمسي صدرك ما غادي تحسي بوالو، ولكن مع لو طول الاحساس كي تكون العمليه ناجحه، ركزوا لي على هادشي، كي تكون العمليه ناجحه الاحساس يرجع لك مع الوقت. يعني انا في 6 شهور الاولى في العام الاول ما كنتش نحس، ومن بعد دركا رجع لي الاحساس عادي جدا كانه صدر طبيعي. يعني الاحساس يرجع بوتي تا بوتي للصدر فوالا. مدة صلاحية العملية وهل عندها تأثير نقدر نديرها رضاعة؟ شوفوا هاد الأسئلة جاوبت عليها وجاوب بالتفصيل، فضلك نحاول تهدرينا على حاجة طبيعية. ما كاين حتى حاجة طبيعية تكبر صدر، جربت كلشي، الحلبة، الزبل، الخراب، بليك خام، حتى ديك الفونتوز اللي تيجي جربت كلش والو ما نفع غير العملية. كيكون ما تتوجعيش. Je voulais faire un lifting, tu me conseilles de quoi et où s'il te plaît ma chérie docteur Cornet de Saint-Cyr. Je vous ai laissé son truc et son Instagram, allez le voir. Voilà. العملية راني قلت لكم الإحساس راه يرجع مع الوقت، ما تخافوش. لا سيكاتريس كيما هكا. الرضاعة إذا كانت ناجحة تقدري ترضعي. أنا الفتحة تاع العملية تاعي هنايا علاش؟ باسكو حنا العرب ديجا هكا عندنا شويه واحد الغموقيه تحت بيطاننا، يعني لو كان يحلك باسكو يقدر يحلك هنا تحت باطك ويحط لك لا بروتيز، ولكن كي ديري هذيك الفتحه هنا يعني تولي زرقاء اكثر. دونك ايفيتيو الفتحه تحت الباط، وايفيتيو تاني يقدر تاني يديرها لك في الراس تاع صدرك، يعني يحل لك الراس تاع صدرك، يحط لك المملو يعاود يردو ويقفلو يخيطو. نو هادي راكي ما كاينش راح تقدري ترضعي فيه، يعني لو كان تدخلي السيليكون من الراس تاع صدرك راه ما غاديش تقدري ترضعي. تاني هنايا راه ما غاديش تقدري ترضعي. البلاصه الامنه اكثر انك ترضعي يعني انه يحلك من هنا تحت صدرك. فوالا. اسعار العمليه في فرنسا يبداو من 5000 اورو، ولكن عندك غارونتي. باغ اكزومبل سي تو تفي اوبيري على كلينيك دي شانزيليزي، عندك تامين على صدرك لمده 20 سنه. ماشي كيما البلدان الاخرى مانيش باغيه نسمي، ولكن فوالا يوبيريو كل يوم. غدوه تروحي في الطياره نورمال كانك حيوان. يعني ما كاين لا تامين على الصدر، لا مراجعه، لا اشعه، لا باسكو فوالا. بريف لو سول كونساي اللي نقدر نعطيه لكم لي في افون دو فير
une opération, une chirurgie esthétique, soit des injections, soit une opération. Faites pas ça pour plaire aux autres en fait, non, faites pas ça pour plaire aux gens. Anna درت هاد opération c'est parce que je me sentais pas bien dans ma peau. ما كنتش bien خلاص, la peau تاعي j'étais pas bien, en gros j'étais pas bien dans ma peau, je pouvais pas mettre des décolletés comme maintenant, je pouvais pas mettre ce que je voulais, bref, en gros j'étais pas bien dans ma peau. Donc باش ما تندموش على هاد العمليه، ما عمركم ديروا اي عمليه تجميل باش ترضيو اي شخص. عمليه التجميل كي ديريها ديرها لنفسك انت باش ترضي نفسك انت، باسكو اذا رضيتي نفسك انت ما عمرك رايحه تندمي على هاد العمليه. واش الاخر اي بي فوالا سي سا. هذا هو اللي عندي كامل قلته لكم. واذا كاين اسئله واحده اخرى اكتبوا لي في خانه التعليقات. ديروا لايك، واي واحده من صحاباتكم حابه دير عمليه التجميل ابعثوا لها هذا الفيديو، بارطاجيوه ماكسيموم. نعول عليكم انكم بارطاجيوها ماكسيموم، ونقول لكم نحبكم لافي اول. وتاني اذا حابين ندير لكم فيديو على عمليه المؤخره وتاني عمليه شفط الدهون، اكتبوا لي في خانه التعليقات ندير لكم ونوضح لكم حوايج تاني ما هيش واضحه اكثر في هاد السوشيال ميديا. بارطاجيو لايك، ونقول لكم نحبكم لافي اول. وصلتكم البوسه يا باي باي، نحبكم، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.